هذه رسالة من الشعب للنهاب، أنعل أبوكم لابو حتى الدولار. هذه رسالة من الشعب للنهاب، أنعل أبوكم لابو حتى الدولار. من دون شيء الناس ميتة من الجوع، نص الشعب قاعد يولو بإيجار. جيوبكم مليانة ما مهتمين، والكاسب المسكين بالخبز احتار. يلي قصصكم أبد ما تعرق، لا انتو الشريف اللي بيكم أكبر سمسار. يلي بنيتوا كتوف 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 من خير الجاع، ما كافي بسكم بوق يا شلاب الجار. ليشوفكم وشلون بينا تنهشون، هذا عدو يقول دا ياخذ ثار. همكم البوق بغيره ما مهتمين، جيب الخمط ود الخمط ولد العار. آسف بعض من الجمل سوقيات للمستمع، مدرش أقدم أعذار، لكن بعض الأحيان يستوجب هيج، بالأخص لما انخصمك ربات البار. يا ساسة يا نهاب يا بلا يا قلوب، ما شفنا منكم إلا على الفقر اندار. بالملهى الدفتر برقصة رشوه، بس بالفقير استحسفية الدينار. صرفوا وتونسوا عود يم الله حساب، طابوا باسمكم باكر هناك النار. هذه رسالة من الشعب للنهاب، أنعل أبوكم لابو حتى الدولار، أنعل أبوكم لابو حتى الدولار.